بالنسبة للبنات اللي سولوني على القيطان باش تنخدم والصباط باش تنخدم هكا السفيفه والقيطان، كنخدم بقيطان رقيق رقيق بزاف، راه قريب للطرسان. هنايا بالنسبة اللي ما كيعرفش يخدم الطرسان كيمكن لك تخدمي بهذا القيطان هذا، راه كيجي قريب للطرسان، هو قيطان يعني كيتخدم بالماكينه، عند كتدفعيه ما كيتباعش، يعني ماشي سواقي، كتدفعيه على يديك مع السفيفه وكتخدمي به، كتجيبيه خديمه متقونه وزوينه وما تيجي باين بحال الطرسان. هو هذا كما كتشوفوا كيجي رايم على السفيفه وما تيجيش طالع بحال القيطان الغليظ. عندي هو هذا، نتوما كتشوفوا هو هذا القطع. هنايا كندير تقريبا 3 ديال الصبرات، راه تيدوروا ليا الجلابه ولا القفطان لانه رقيق، كيجي بهذه الطريقة رقيق، والخدمة ديالته كتجي زوينة ومتقونه. بالنسبة اللي ما كيبغيش يخدم بالطراسن ولا ما كيعرفش يخدم بالطراسن، يمكن لك تخدمي بهذا، راه كيجي بشبيه للطرسان وزوين. هذا بالنسبة للصباط اللي كنخدمو به، كنخدم بالصباط الرقيق، الصباط ديال الطرسان، كنخدم بالصباط ديال الطرسان، ماشي بحال هذا. هذا كيجي غليظ، هانتوما كتشوفوا الفرق، هذا القيطان غليظ، هذا راه كتقدروا تلقاوه حتى في السواقي كيتباع زعما طالع. هذا لا، الا ما خدمتيهش على يديك راه ما كاينش، ما كيتباع ما والو. هذا كتدفعي السفيفه وتدفعي القيطان ديالها، كتدفعي كلشي على يديك وعلى اللون والاختيار ديالك على حسب البياسه، وكتخدمي به، كتجي خديمه زوينة. هذا القيطان الاول، الدورة الاولى ديال القيطان والسفيفه، وعاد الدورة الثانية ديال القيطان، تيجي زوين وخديمه رقيقه. بالاخص تخدمي بنفس اللون ديال نفس اللون ديال الحرير، نفس اللون ديال السفيفه والقيطان، كتجي خديمه زوينة. والضربه ديال الابره تكون ضربه في الجنب، ماشي داك النوع القيطان اللي كضربي له الابره في الوسط، يعني ماشي بحال القيطان الغليظ، الابره كتضرب في الجنب بحال الطريقة ديال الطرسان. بالنسبة للصباط هو هذا الصباط رقيق، كتشوفوا ديك الفتيحه رقيقه يلا على قد الطرسان. كنخدم بالصباط ديال الطرسان وصافي، الصباط ديال الطرسان هو هذا، هو اللي كندوز به هذا، يلا كيجي معاه هو هذاك. بالنسبة لهذا القيطان هذا اللي غليظ، هذا صباط بوحدو، كتخدميه بهذا الصباط هذا الغليظ، اما ديال الكابلي ولا المهم صباط ديال الكابلي كتخدمي به هذا القيطان هذا. هذا كتجي فيه الخدمة شوية بحال سواقيه، وهذا كيمكن لك تشريه طالع، كيتباعوا حتى طالعين. اما داك القيطان الرقيق راه ما يمكنش، راه كتدفعي سلعه على يديك وكتخدمي به. وهذا الصباط ديال الغليظ، ديال داك القيطان الغليظ، يعني انا كنخدم بالصباط ديال الطرسان صافي. هادشي اللي كاين، وحتى الخدمة ديالته كتجي مطلوقه وزوينه، يعني غتخدمي به ما تندميش عليه، هو زويون في الخدمة ديالته، الخدمة ديالو مطلوقه كما كتشوفوا. وبالنسبة للثمن راه ضروري الحاجة اللي كتدفعي على يديك راه ماشي هي اللي كتمشي كتشريها طالعه، راه ضروري غيكون زايد.